شنو عندها؟ عندها arrachement de l'olécrane معناها. Arrachement de l'olécrane. Arrachement de l'olécrane. ناس قاعدة تتظاهر بطريقة سلمية، شعارات، هي مظاهرة مساندة اتحاد الشغل والاحتجاج على اللي صاير الكل زادة. وناس زادة مضروبة؟ هما هكا والبوليسية جاو برا روح شد دارك يا اخي، العباد قعدوا في القاعة وباش يقولوا لهم راهو الشارع نتاعنا، ماناش نعملوا في حد شيء، معناها قاعدين نتظاهروا بطريقة سلميه، علاش باش نروحوا؟ قبل ما يخرجوا، سامحني اروى، قبل ما يخرجوا ال BOP cagoulés وب les casques، فما شكون قال انه الديماسي خرج soi-disant معناها طلب انه يغادروا البقعه. لا، خاطر صارت من الاول scène، واحد جا وحده بعصا وبدا يضرب والبوليسيه بيدهم شدوه، معناها قالوا ريض، والعباد عاودوا رجعوا معناها يتظاهروا بعد ال scène هذيك. من بعد رجعوا العباد تتظاهر بطريقة سلمية يا اخي، جاو هدوا d'un coup برا روح شد دارك، والعباد قاعدين في القاعة وبداو هبطوا على البنات بالضرب، وانا قاعدة نصور، donc voilà، direct بال matraque على يدي اللي نصور بها. اي فما لا، خاطر فما plusieurs épisodes في الحكايه، donc juste قبل فما بوليس جاني بعدني، قال لي ابعد، راهم شافوك تصور، donc ابعد، راه فما واحد حب يضربك انت بالذات. كهو بك الحكايه.